والله فضى عليك الغاز في وقت متأخر، محلات الغاز أو استبدال الغاز مسكرة كلها. تجي للآلة هذه معك اسطوانك تغيرها من الآلة مباشرة. طبعا تحدد نوعية الغاز اللي عندك، اسطوانة معدنية أو fiber أو ال fiber النوع الثاني، أو شراء إحدى المنتجات اللي تحت لي أو منظم غاز. أنا طبعا عندي اسطوانة معدنية، أختار اسطوانة معدنية. طبعا أنا عندي استبدال، راح أضغط استبدال، راح يفتح لي الباب هذا اللي يحط فيه الاسطوانة الغاز. بعدين أسكر الباب على الاسطوانة. هو الآن قاعد يتعرف على وزن الاسطوانة ونوعية الاسطوانة، هل هي صحيحة أو خطأ. طبعا تم التحقق من الاسطوانة، استبدال، أضغط على استبدال، طلع لي الفاتورة 19.85 والدفع ببطاقة مدى فقط، يعني الفيزا ما تمشي. أضغط على عملية الدفع. الحين أحط البطاقة، تم الدفع بنجاح. هذه طباعة إيصال الفاتورة أو استلام بدون طباعة. أضغط على استلام. الآن يقول من فضلك خذ الاسطوانة، وفتح لي الباب هذا وطلع اسطوانة ما شاء الله جديدة ونظيفة، انظف من محلات الغاز، ومختومة جاهزة. وهذه الآلة اللي تطلع لك بدون مساعدة أحد، بس تتبع الخطوات اللي ذكرتها وتطلع معك الاسطوانة، أو تقدر تستبدل الاسطوانة بكل أريحية وسهولة. شركة الناقل الأفضل للغاز، حي الرائد بالرياض. وصراحة لو كان جنب الآلة هذه محل غاز استبدلت من الآلة أفضل لي من ناحية السعر وكذلك نظافة الاسطوانة. شوف ما شاء الله نظافة الاسطوانة وكذلك السعر 19.85 هللة. خذ اسطوانتك ويلا على البيت.